وقت اللي تلقى السيد، انت تخزر للسيد وهو قاعد رايض، مش معناتها ماهوش سيد. راهو السيد كي يقف الناس الكل تهرب. النادي الافريقي يقف اليوم.